بسم الله الرحمن الرحيم. رجعت لكم تاني فيديو جديد. معلش بقى مش عارف اخد زاويه التصوير تبقى الساعات ورايا، لان دي الزاويه اللي واخده فيها الاضاءه كويس عشان ابين لكم التفاصيل يعني. النهارده عايز اعمل لكم فيديو كده سريع نعرف اشكال والفرق يعني ما بين موديلات كتير زي ال A168 ال A159 ال A158 وبرضو في عندنا ال A700 وعندنا اقول لكم ايه تاني. عندنا كده كام موديل كده عايزين نشوفه سوا. ده ال 168 وده ال 159 ودي عندنا ال B650 وعندنا ال A700W. تمام. ممكن نبدأ بمعشوقة الجماهير معانا اللي هي كانت بقى فترة قطع معايا برضو، يمكن ما اعتقدش انها دخلت في شهر. ال 159. تمام. تعالى يا ابني انت هنا نقلب اهي، يكون معاها ضمان. تمام. محتويات العلبة ضمان سنة. تمام. طبعا كلكم عارفين ال 159 عملت عليها اكتر فيديوهات ليها على القناة، اللي هي ال 159 بالعلامة المائية بتفاصيلها. طبعا النهارده انا مش هتكلم ازاي تعرف الاصل من التقليد والجو ده عشان برضو وقت الفيديو. انا عملت لكم فيديوهات كتير على الحوار ده. عايزين نشوف شكلها على الايد عامل ازاي. نقلع على سمارت دي. انا مش معنى ان انا بحب القص وما بلبسش سمارت، يعني كل حاجه لها وقتها وكل حاجه لها لبسها. انا مش من النوع اللي بيعتمد ساعه واحده في اللبس. بصوا كده جامده. مع ان انا ما بلبسهاش بصراحه. ال 159 ما عنديش انا 159، مش حاسسها عليا يعني بصراحه، بس هي جامده يعني شكلها ابدا احسها. ماشي. ده شكل 159. بعد كده هناخد مقاساتهم واقول لكم الفرق في الاحجام ما بينهم. بصوا هي لو المقسم بتاعك متوسط هي ممتازة جدا. ده بالنسبة لل 159. حطها في العلبة كده عشان ايه ميتلخبطش. شوف بعديها تيجي في طريقنا ايه. جت في طريقي البي 650. الموديل ده يمكن انتوا محدش متعود عليه او محدش بيشوفه، وشكله ضخم شوية، حتى الظرف بتاعه تخين. تعالوا نشوفه بقى بالايد. انا حاسس ان ايدي بتلاقي عليها كل حاجة. بصوا لا فخم بأمانة. طبعا كلمة كاس تحت عشان اقلب ايدي اهي بأمانة جامدة برضو. بصوا حاجة كده مش اعتيادية وجامدة حلوة، بس عيوبها ملهاش قطع غيار. ماشي. صيني طبعا اي ده مقاومة المية. طبعا كل اللي انا بعرضه لكم ده ضد المية. تمام. بيجي معاها كتالوج والضمان. امكانياتها نفس الكاسيو ال 159، منبه وساعة وستوب واتش وإضاءة. تمام. اوريك الإضاءة بتاعتها صح. الإضاءة بتاعتها جانبية زي أغلبية الموديلات. تعالي مين انتي. دي برضو ال 158 عشان في ناس بتتلخبط ما بين الاتنين، وهبقى اعمل فيديو تاني برضو ليهم هما الاتنين عشان انا سبق وعملت فيديو بس ما كانش وقتها ال 159 متاحة، بس كنت مستعجل في الفيديو. دي ال 158 دي حجمها في الايد. على فكرة الظرف بتاعها يعتبر برضو احنا هنقول مقاسات. الظرف بتاعها يعتبر نفس مقاس نفس مقاس ال 159. دي ال 158، لكن السير بتاعها غير السير او الاستراب بتاع ال 159. تمام. الاضاءة بتاعتها وكل حاجة نفس ال 158 في كل حاجة. اضاءة جانبية زي كده اضعف من اللي فاتت. بيجي معاها الضمان. تمام. معاش كتالوج على العلبة اهي.
انا بحاول انجز في الفيديو بامانه، مش عايز برضو الصلاه هتطيب دلوقتي. دي بقى اللي انا عجباني داخله قلبي، مش عارف عجباني اكتر من عجباني اكتر من 158 و 159 ومن اي حاجه. بس انتوا تحسوها يعني، هي الفكره كلها انا كنت بشوفها قبل ما اجيبها ان هي عريضه، بس غبيه كده، بس عرفت انا ده غبي. بصوا كده، شايفين فخامه؟ هات فخامه. بصوا بص. عاوزين اتكلم عن موديل بعينه في فيديو كامل برضو، اكتبوا لي في التعليقات. شايفين الفخامه يا جدعان؟ بالله عليكم عشان حصلت معايا كذا مره، عشان محدش ياخد الكلام على نفسه، محدش يبعت لي على الواتساب بالله عليك الاصليه، بالله عليك الاصليه، طب لو ما طلعتش الاصليه، طب لو مش يا جدعان انتوا باعتين لي ليه؟ طيب يعني انا والله قعدت من 2016 لحد 2021 بنزل فيديوهات بعرفكم الفرق بين الاصل والتقليد، وناس كتير بعتت لي. انا قاعد يعتبر في شمال سيناء، تمام؟ قعدت بعد 21 كنت بقيت قاعد في الانطره في الاسماعيليه، فبقى الشحن سهل. لكن انا لما كنت قاعد في شمال سيناء كان اياميها الفتره دي فتره ارهاب ما بين 2016 و2021 او 2020، فما كانش في شحن، وكان كل هدفي من الفيديوهات ان انا اعرفكم الاصل من التقليد، ومش في بالي حاجه تانية، تمام؟ فما يعني تبعتليش انا وتسالني بالله عليك اصليه يا جدعان، والله انا بتضايق غصب عني، والله بتضايق يعني. بص كده، الفكره كلها مش سؤال وخلاص، اصليه بالله عليك، طب ما طلعش اصليه، طب لو مش عارف ايه، طب ايه يعني؟ هو قليل بصراحه يعني. انا في ناس لدرجه انها بتحول لي الفلوس كامله قبل ما اشحن، ويقولوا لي احنا واثقين فيك، ودي حاجه بتفرحني جدا والله. وما بحبش بقى افضل اتكلم كتير، واللي غيظني بقى يعني انا كنت بتكلم كتير، اقول له اه يا باشا اصليه وكذا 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 وكذا، وفي الاخر اشوف رسايله ما يردش. المهم عشان احنا ما نطولش، بس عشان ايه، دي الاضاءه بتاعتها دي، شايفين الجمال ده؟ حلويات. انا طولت في دي شويه. معاها كتالوج، ومعاها هحط اللزقه بتاعتها تاني، ومعاها ضمان، كتالوج وضمان، تمام؟ هل فيها حاجه زياده؟ لا، ساعه، منبه، تاريخ، اضاءه، بس كل الساعات دي كده. تعالى بقى للي ايه اللي عامله قلق في السوق وقرفانه، وده الكتالوج، منها فيها كتالوج بضمان، تمام؟ قرفانه كلنا، كتير ناس جابتها وكتير ناس بعتت لي هل هي اصليه ولا مش اصليه. اصليه يا جدعان، بس هي مشكلتها كلها، والفيديو بتاعها عمل ضجه كبيره عندي بصراحه، جاب مشاهدات عاليه. ال 168 انا ما عنديش حاليا غير الشاشه بتاعتها معيوبه. في حد باعها لزباين بسعر عالي، 1500 في 1800. دي يا جماعه سعرها في التوكيل اقل سعر في التوكيل كله 588 جنيه، تمام؟ انا عندي كنت بجيب منها اللي هي مش مضروبه، بس حاليا والله مش عندي، بجيبها من توكيل الامارات، تمام؟ ان شاء الله هحاول اجيبها لكم تاني. انا بجيبها، انا دي جايبها واي حد ما انصحهاش بيه، بس جايبها للفيديوهات بس، لا اكتر ولا أقل. هي مرميه عندي ملهاش اي 30 لازمه. تعال نشوفها على الايد برضو، عشان انت لو هتجيبها او هتجيب اللي هي كويسه منها، وتشوف حجمها على الايد عامل ازاي. مش عارف، ما حبيتهاش، ممكن على الشاشه بتاعتها باهته، بس هي حجمها كبير شويه عن المعصم. تعالوا بقى عشان الوقت ناخد مقاسات. تعالوا نشيل الافريقي. هنقيس لكم بايه؟ طيب احنا هنشوف العرض بتاع ماشي، العرض بتاع الظرف نفسه، ماشي يا جدع؟ والله الفيديو هيقفل على اليوتيوب، هيقولوا حقوق الملكية. ده يعتبر 3 سنتي و3 ملي، ماشي؟ ده بالنسبة للعرض بتاعها. وبالنسبة للطول، اكتبوا بقى انتوا المقاسات دي عندكم عشان انا مش هحفظها. 3 سنتي 2 ملي، ده 4 سنتي و3 ملي،
ده بالنسبة للطول بتاعها. ماشي، طول الظرف. ماشي، لكن مقاس الاستراب ده انت بتصغره وبتكبره زي ما انت عايز. ده بالنسبة لل168. كل ما المقسم بتاعك صغير كل ما تختار اصغر مقاس. تمام، المقاسات الكبيرة بتليق على اي مقسم كبير. ده بالنسبة لل A7000 اهي كده نايس. لي A700 دبليو. ماشي، شوف العرض بتاعها، مقام الصلاة 3 سنتي. تخيلين دي 3 سنتي وال168 عشان تعرفوا ان هي اقصر. 3 سنتي وتقريبا 3 مللي او 4 مللي انا قلت لكم. دي بالنسبة للطول بتاعها 4 سنتي 4 سنتي و2 مللي حاجة زي كده. تمام، دي ال A700. عايزين ننجز نقفل بعدين. هنا ده بالنسبة لل A158. العرض بتاعها 3 سنتي و2 مللي. ده بالنسبة للعرض. بالنسبة لطول الظرف 4 سنتي و2 مللي. تقريبا نفس مقاس ال A700 صح كده، بس تحس ال A700 دي الشكل المستطيل، بس في الايد جميلة اوي والله. سعرها غالي برضه مش رخيص، بس هي مشكلتهم كلهم ان هي اكتر حاجة ليها قطع غيار 158 و 159. تمام، تعالى نشوف البغلة دي. 4 سنتي و 3 مللي. لا 4 سنتي كده، 4 سنتي 4 سنتي. ده بالنسبة للعرض بتاعها. الطول مشكلتها الظرف نفسه تخين. الطول 4 سنتي ونص. ده بالنسبة لدي. ماشي، آخر موديل بقى اللي هو اللي بدأنا بيه 159. هتلاقيه نفس مقاسات 158. يبقى لو أنا استعجلت وقست غلط كان هما الاتنين نفس الظرف. 3 سنتي تقريبا 3 مللي. ده بالنسبة للعرض. شوف الطول على يا ابني انت هنا. الطول 3 سنتي و 6 مللي. انا حاسس ان انا قست حاجة غلط. 3 سنتي احنا لسه مدخلناش ال4 و 6. ده بالنسبة للطول. تعالى بس نشوفها تاني كده نتأكد الاتنين نفس المقاس ولا لا. بس هما الاتنين نفس المقاس، انا عارف الاتنين نفس الظرف. اللي هي بالنسبة لل158 3 سنتي و 6. ادي 5 6 7. 3 سنتي و7. انا بتكلم في الطول، طول الظرف. 3 سنتي كده كده. 3 سنتي و7 مظبوط. هما الاتنين نفس الظرف يا جماعة. بصوا كده. اثبت يا ابني متقرفناش. هما الاتنين نفس الحاجة، حتى نفس الظرف ونفس الماكينة. دي الماكينة بتاعتها 593. ودي الماكينة بتاعتها 593. هي نفس الماكينة، هي نفس الظرف. تمام، اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو. ما حدش يبعت لي ويقول لي بالله عليك اصلي ولا مش اصلي، عشان انا ما اعرفش خلق ايدي يعني. كان بالي طويل بس خلق بدا يضيق. ماشي، الساعه متوفره ان شاء الله. مفيش معاينه، انا ببعت تبع البريد خدمه توصلها. تمام، ابحثوا كده كلموا الشركه. مفيش معاينه، دي سياسه البريد. انا واثق في حاجتي، دي سياسه البريد، انا ما يخصنيش.
تمام. مش بريد انت هتستلم البريد هو بيستلمه لحد عندك، هم عاملين خدمه اسمها وصلها زي شركات الشحن، وهتدفع كله وقت ما تستلم ان شاء الله. واتمنى من الكل يستلم. لحد دلوقتي انا مش عايز اضغط ان انت تحول مصاريف الشحن قبل ما اشحن، تمام. بس الانسان المتردد بيخليني مقلق منه، ببقى عايز يبعت مصاريف الشحن الاول. في ناس بتبقى متردده بطريقه غريبه شويه، تمام. وبيبقى ساعات غصب عنهم بيبقوا دبسوا في حيطه كتيره، يعني الناس مش موثوق فيها. بس انتوا لو تابعتوا فيديوهاتي انا ياما شرحت وعرفت الناس تعرف ازاي اصلا التقليد. مش هاجي انا البسكم في التقليد، تمام. اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو. ما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس. يلا، السلام عليكم.